السلام عليكم، أزول فلاون، toujours معكم ال voyage. اليوم ان شاء الله نهضروا على الفيزا شنغل ولا شنغل en général، يعني فرنسا، اسبانيا، كاع. ال dossier de visa اللي يحطو salarié، الخدام هكذا، ولا fonctionnaire اللي يخدم عند الدوله، c'est كيف كيف هكذا خاوتي. هيا نبداو بسم الله باش ما نطولوش. c'est-à-dire soit في ال BLS، soit في France Visa ولا شنغل، كاع les pays دوكا كيحكم، surtout كي حكمتهم VFS، قلنا يدومونديو كاع le même dossier هكذا. هاوليك هنايا حطيت لكم هنايا simplifié ثاني la tâche عليكم هكذا باش تفهموه، باه ما تسقسو ما والو. تشوف ال dossier، préparer وروح l'agence ولا خدمو نتايا ولا باش demander الفيزا تاعك touristique هكذا. نبداو. قلنا dossier de visa pour salarié، الخدام. اول حاجة هي ال formulaire. كاع les consulats يدوموندو لك un formulaire تاع soit اسبانيا، فرنسا، الالمان، كاع. وشنو زيادة في فرنسا؟ لازم يخرج مع ال formulaire un récépissé demande visa فيه ال code-barres تحت، لازم يكونوا كيف كيف هكذا. قلنا باش ما نطولوش عليكم، قلنا le formulaire ولا الاستمارة هذه تاع الطالب. وشنو deuxième des choses؟ هي الصوره، la photo. La troisième des choses هي passeport و les photocopies على 5 premières pages الاولين، ولا عندك les visas ثاني دير les photocopies و les cachets هكذا باش ما نطولش. TLX billet، تذكرة الطيران، هذا ماهوش obligatoire mais كاينين راهم يدومونديوه. قلنا réservation d'hôtel ولا hébergement. Réservation d'hôtel، hébergement، لازم يكون les dates كاع كيف كيف، c'est-à-dire اللي تحطها في ال formulaire و l'assurance de voyage ولا hébergement لازم يكون les dates كيف كيف. وال TLX، قلنا réservation d'hôtel ولا hébergement، هذيك شغل en général على كاع salarié ولا commerçant ولا retraité ولا كاع. هذو الاولين هضرتك عليهم كاع عندهم كيف كيف، c'est juste la situation تاعك socio-professionnelle اللي تبدل. Commerçant ها واش يحط، salarié ها واش يحط، فلاح ها واش يحط، et cetera. قلنا hébergement d'hôtel و l'assurance de voyage، هذه على الجميع كاع، تما كاع لازم يديروها. ندخلو دوكا ال salarié واش عنده ثاني؟ عنده relevé de compte bancaire كيما ال commerçant كيما. وشنو هذا؟ يدير لهم l'historique، salarié ولا fonctionnaire ولا يدير لهم l'historique وين راه يدخل ال salaire تاعو. الله اكبر، وين راه يدخل ال salaire تاعو. C'est-à-dire ولا عندك نتايا فتحت يدخل لك البنكه، جيب لهم l'historique تاع البنكه، ولا يدخل في CCP، c'est-à-dire Algérie Poste تاع la poste، تجي لهم l'historique تاع CCP 6 شهور، 3 mois الاخرين، كما كبرت مليحة يعني باش تكون les preuves بلي عندك les moyens هكذا. و un compte bancaire en euros اللي عنده يديرو مليح، يعني شغل يحط فيه 2000 قلنا ولا 1500، قيس ال voyage تاعك، gonfler ودير لهم هذيك attestation اللي جبت بها. هذه هي. وشنو ثاني؟ قلنا salarié لازم تكون attestation de travail، شهادة عمل هكذا، تكون ال cachet تاعها منين خدمتها قريبه على la date اللي تحت فيها. ما تجيبليش راح تحت في 2021 تجيب لي attestation travail تاع 2020، اللي ما كاش منها. لازم تكون les dates récentes، لازم يكون les dates قراب اللي درتها، غير كيما درتها باش تحطها. Les trois dernières fiches de paie، واش معناتها les trois dernières fiches؟ احسب زعما دوك انت تحت في سبتمبر، لازم تدي لهم août، juillet، juin، toujours الشهر اللي تحت فيه واللي marche arrière 3 mois. هذوك les fiches de paie اللي تديهم لازم يكون bien détaillé، شحال تخرج في ال salaire و numéro la CCP ولا ال compte لا يفيرسي لك فيه. ما ديرش هذوك برك هكذا، ياك شغل شوية peu crédible. لازم واحد يدير حاجة مليحة عند ال comptable تاعو. و l'affiliation تاع la CNAS، تروح la CNAS ولا دوكا généralement يديروها en ligne، تما دير ال numéro تاعك كذا تمبريميها، لازم تخرج avec le code QR هذيك et cetera. لازم تكون كيما نقولوا réelle، ما ترافيكيوهاش باش capable يجبدوكم. وهذا هو le dossier de visa تاع salarié اللي يحب يدوموندي فيزا شنغل، c'est-à-dire فرنسا، الامريكا، الانجليز، même الانجليز même dossier، اسبانيا، et cetera. هذا هو ال dossier pour salarié اللي يكون خدام soit عند الناس مع واحد اخرين شركه، soit يخدم fonctionnaire d'État، يخدم اللي يخدم عند الدولة هكذا. خاوتي هيا السلام عليكم.